وأعد علينا رمضان أياما مديدة وأزمنة عديدة ونحن في خير وصحة وعافية وحياة سعيدة. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان وارفع عنهم الغلا والوبا والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، ووفقه وولي عهده لكل خير يا رب العالمين، ووفق جميع ولاة أمور المسلمين إلى العمل بكتابك وتحكيم شرعك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. تقبل الله طاعتكم وأدام أفراحكم وطيب حياتكم وجعل السعادة رفيقة دربكم وزينة